السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتكونوا ملاح. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد وفي غوسيت جديده. اليوم جيتكم بهاد لو بون ديسير، بهاد التحليه البنينه. خدمتها بالبنان وفلون كراميل، فريمون تجي ما شاء الله. لي زانغريديون تاعها ماشي مكلفين، لا بريباراسيون تاعها بزاف سهله، ما تاخذش بزاف من الوقت، والبنه تاعها بنه عظيمه. الوغ بلا ما نطول عليكم نروحو نكتشفوا كيف لي زانغريديون ولا بريباراسيون تاع لو ديسير. Alors pour les ingrédients نحتاجو لتر تاع الحليب. هنايا عندي زوج حبيبات بنان، هنايا ان باكي تاع فلون غو كراميل، وهنايا عندي اون بواط تاع كريم فريش دو بريفيرونس تكون 35% دو ماتيير غراس، تكون 35% من المواد الدسمه وتكون بارده، من الاحسن تكون بارده. هنايا عندي دو كويير سوب تاع سكر غلاس، وهنايا عندي اون كونتيتي صغيره تاع بسكوي. انا استعملت هذا البسكوي سامبل هدايا، ما فيه ني كريم ني اروم ني والو. فوالا رحيتو، ما ترحوش بزاف رقيق، خلو هدايا اميتي فيه شويه دميات هكا، خلو شويه فتاتات يكونوا كبار. اون كومونس لا بريباراسيون تاع لو ديسير. هنايا كيما شفتوا معايا عندي هذيك الليتره تاع الحليب راهي في لاكاسرول. هنايا نضيف عليها هذاك لو باكي تاع فلون غو كراميل. الكراميل لو غو كراميل مع البنان يمشي بيان، يعطينا نكهه هايله. اللي حبيت دير فاني تقدر دير فاني، بصح انايا ننصحكم باش ديروا كراميل سي ميو. ما قلت لكم كراميل مع البنان يتماشى مليح. انا نخلطوا بيان لو فلون ديالنا باش يذوب. حطيت هنايا لا كاسرول ديالي على النار، نستنى حتى يغلي الحليب ديالي مع الفلون. الحليب تاعي راهو بارد ماهوش مغلي، دونك نصبر عليه حتى يغلي. كيما شفتوا معايا هاد لو ديسير ما فيهش بزاف لي زانغريديون، ميم لا بريباراسيون تاعو تري رابيد، تمتم يوجد، والبنه تاعو راح تكون هايله. الوغ نغلي الحليب ديالي ونرجع معاكم. هنايا جبت ان بلندر ولا تجيبوا ميكسر ولا كل وحده واش عندها. نبداو نحطوا هذوك لي مورسو تاع البنان، لي ترونش تاع البنان. فوالا درت هذيك الكميه تاع زوج حبات بنان. هنايا بعد ما قسمت هذوك زوج حبات بنان والحليب ديالي مع الفلون غلاو لي بيان، راني رايحه نفرغ الحليب والفلون في البلندر، نضيفوا على هذاك البنان. فوالا بعد ما خلطت لي زانغريديون ديالي البنان مع الحليب والفلون، راني رايحه نميكسي كلش. بسم الله. هنايا بعد ما ميكسيت كامل لي زانغريديون ديالي كيف الوغ بسم الله بديت نعمر في لي فيغين ديالي. راه ما نعمرهمش بزاف باسكو راح نزيدو البسكوي ونزيدو لا كريم فريش. فوالا نعمرهم هكذا. ونخليهم مده ساعه يبردوا بيان في الفريجيدير، وهذاك الفلون يحكم روحو مليح. لو طون اللي درنا لو فلون ديالنا يبرد في الفريجيدير، هنايا رانا رايحين نطلعو كيف لا كريم ديالنا. هنايا عندي هذيك لا كريم فريش خليتها بردت مليح، سي امبورطون تكون بارده سينو ما تطلع لكمش. تخدموا بلا كريم فريش وهي ليكيد ولا سخونه ولا امبوسيبل تطلع لكم. نزيد عليها هنايا هذوك لي دو كويير سوب تاع سكر غلاس هيدا باش تجينا شويه حلوه. اللي حبت تزيد في هاد ليطاب كاش اروما يحبها تعطر هاد لا كريم تاعها تقدر تزيد. انا جو بريفير نخليها سامبل اوني باش نحس لو غو تاع فلون كراميل مع البنان، باش نحسوا لهداك لو ميلونج، خير ما يكونوا عندنا بزاف لي غو. فوالا ونبداو نطلعوا فيها بسم الله غير بلو باتر. ضربوها مليح حتى تطلع لكم بيان، تطلع لكم شغل لا كريم شونتيي ابوبري. الوغ هاي ليك لا كريم فريش ديالي بعد ما طلعتها بالباتر، شوفوا كيفاش طلعت لي متماسكه وحاكمه روحها بيان.
فوالا. كاين بزاف اللي يحبوا يطلعوا لا كريم فريش وما تصلح لهمش. انا نقول لكم باللي طريقه بزاف سهله. كاين دو سكري، كاين زوج اسرار. السر الاولاني سي كو لا كريم فريش تاعكم تكون بارده مليح باش تطلع وما تبقى لكمش تتسايل. والسر الثاني سي كو لازم تكون 35% دو ماتيير غراس باش تطلع لكم. لازم تكون 35% من المواد الدسمه باش لا كريم فريش تاعكم تطلع لكم وتجيكم هكذا. بعد ما خليت لو ديسير ديالي مده ساعه برد بيان في الفريجيدير وحكم روحو ولا متماسك مليح، هنايا نجيب هذاك البسكوي اللي فتتو من قبل. كما قلت لكم ما تفتوش بزاف رقيق، خلو فيه كالكوميات ونضيفو كامل على الطبقه تاع لو ديسير ديالي هكذا، باش كي نكونوا ناكلو في هذا لو ديسير يجينا هذاك لو كوتي كروستيون. تجينا قرمشه في لو ديسير تاعنا. نديرلو هكذا كامل من الفوق ونمشيه هكذا. كما شفتوا معايا هاد لو ديسير بزاف ساهل، ما فيهش كامل بزاف لي زانغريديون اي اون ميم طون لا بريباراسيون تاعو بزاف سهله، ما تاخذش كامل من وقتنا. و لو بلوز امبورطون سي كو يجينا بزاف بنين. كنت درت معكم ديجا ان ديسير بالبنان ولا كريم ديبلومات درتو في رمضان اللي فات. اللي راهي انتريسي بار لي ديسير نخلي لكم لا ريسيت ديالو ولا لو لين ديالو في لا بار دانفو في صندوق الوصف. هكذا مليح الواحد من داك يدير لهم لي ديسير في الدار، سورتو للدراري يعجبهم الحال، سورتو الا ما حبوش ياكلوا لكم مع الصباح، ما حبوش يشربوا الحليب تاعهم ولا مع العشيه، ما حبوش ثاني كيتناولوا الكوتي تاعهم، ديروا لهم هكذايا ان ديسير يكون فاري، يكون مغذي بيان سور، يكون نوريسون كما راكم تشوفوا فيه الحليب، فيه دي بانان، فيه ان بسكوي، والم بزاف للدراري باش ياكلوه. نكمل كامل انايا هاد لي فيغين تاعي، ندير لهم البسكوي ونرجع معكم. هنايا عندي هذيك لا كريم فريش اللي طلعناها كيف بالباتور، درتها في اون بوش ا دو جوتابل ونبدا نضيف لا كريم فريش ديالي فوق لو ديسير هكذا. اللي حبت تعوضها بلا شونتيي تقدر تعوضها، ما كاش كاع يديك مشكل، كل وحده دير على حساب لي زانغريديون اللي تقدر عليهم. انا نعطيكم ليدي وانتوما تفننوا. فوالا نديروها كامل في لي فيغين تاعنا. هنايا راني رايحه ندير اون بوتيت ديكوراسيون لهاد لي فيغين ديالي. بالنسبه لا ديكوراسيون سي او شوا، كل وحده دير كيما حبت، تزيين اختياري وديروا سولون لي مويان اللي عندكم، سينو ميم تقدروا تخلوها هكذايا سامبل. فوالا نكمل انايا نديكوري كامل لي فيغين ديالي ونتلاقاو ان شاء الله في لو بلا دو دريساج. الوغ هاوليك لو ديسير تاعنا في الشكل النهائي ديالو. كملت له لا ديكوراسيون، درت له كالكو تري غير هكذا بالكراميل، فريمون يجي ما شاء الله كيما راكم تشوفوا معايا. كيما شفتوا لي زانغريديون تاعو بزاف ساهلين، ما يكلفش كامل، ولا بريباراسيون تاعو تانيك بزاف سهله. الوغ هذه هي لا فيديو تاعنا تاع اليوم اللي كانت ان ديسير بالبنان وفلون تاع كراميل. نتمنى ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. الى عجبتكم لا روسيت تاع اليوم ما تنساوش ان جيم، ان كومونتير اي ان بارطاج، وكليكيو على لا كلوش، ديروا ابوني باش يوصلكم كامل جديد ديالي. نتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديده ان شاء الله. مع السلامه.